يا الله شو بيضحك هذا الموفي يا الله. سري دي دق الجرس اروح اشوف مين. مين انت؟ انا واحد فقير، امي وابوي ماتوا لحالي. تعال فوت، تعال بعطيك ثياب وبدك تتحمم انت. يلا تعال حقنا. لا نسيت، انا عم بنسى بيته. هون تتحمم. اللي خمل الموفي قبل ما نخلص. يا الله بيصير يضحك هذا الموفي يا الله. سريع. واو حلو هالبانيو. بفكر اشترك عشان نتحمم. يا الله هيدا امتى بيخلص؟ لي شوف اسأله. دق. انت خلصت؟ ايه. اوكي يلا ظهر بدي اعطيك تياب. الحقني تعالي فرجيك وين اوضتك. اوكي هاي اوضتك. يلا اخذ هول التياب. فري. واو حلوين هالتياب اللي اعطتني اياهم. فري. شو خلصت؟ واو هالبيجامة بتجنن عليك. انا حلبس بيجامتي وروح نام. اوكي تصبح على خير. عساني انا كتير بدي انام. صار الصبح لي فيقه لأنه بدي أعمل له سربرايز كبيرة عريضة. هاي أنت فايق؟ أوكي البس تيابك فوق لأنه عندي سربرايز إلك كبيرة. طيب يا الله هيدا أمتى بيخلص لبس؟ كل مرة بيضل بيطول. خلصت. أوكي يلا ظهر من أوضتك. هدول واو حلوين. اوكي رايحين. بدي اجيب لك شغل، بدك تروح محل تشتغل. يلا اوكي انت هون حتشتغل، فهلا بعطيك التياب تاعولا. خذ. اوكي هول التياب حتكون انت عم تعمل الكيكس والكوفي وهيك. انت الشيف. اوكي 1. اوكي باي. قبل ما انطره هيدا يخلص كل شي بدي افكر بشو اعمل له سربرايز. اقولكم بعطيه بيت. ايه بعطيه بيت وبجيب له سيارة. ايه هلا بعطيه بيت وبجيب له بيت يمكن هلا صار انه وقت انه خلص شغله. يلا لروح جيبه. هاي يلا خلص وقت شغلك. بدك تروح انه تغير تيابك وبدك تاكل، وعندي سربرايز لإلك 2 كمان. ايه اوكي وصلنا. احذر شو هي السربرايز. لحظة حجيب السيارة. ايه يلا تعال فوت لتنقى. عبالك هاي السيارة او هاي السيارة او بقدر اجيب لك مثل سيارتي بس انه باللون يلي بتحبه مثل جراي. اوكي هاي رفيقي بده سيارة جيب. نقدر نشتريها. اوكي يلا فيها اشتريها. قد ايه حقها؟ مليون. اوكي يلا هلا بعطيك. اوكي خذ هول $1,000,000. شكرا. اوكي وين السيارة؟ فيك تدلنا؟ تعال. وينها الحق؟ وينها؟ جيب مش لامبورجيني. ايه هاي انت مغلط. هيدا منا جيب. هيدي لامبورجيني. اوكي لقيتها. حبيت سيارتك؟ ايه حبيتها. اوكي بعد عندي سيربرايز. الحقني. الحقني بالسيارة. اوكي يلا هلا فوت وبتلحقني. اوكي يلا تعال الحقني. تعال. جاية؟ اوكي جاية. يلا هلا
ايه والله. كل السيارات عم يفوتوا ببعضهم. ايه. أفوت فيه. اوكي يلا. اوكي هون بيته، نطلع لهون. اوكي تعال فوت لهون، شايف هنا وينك؟ تعال وقف هنا، قول رورو. رورو. فتح الباب. ايه فتح. بدي اقول لك هيدا البيت لإلك، اشتريت لك بيت وحطيت لك مصاري بقلبه اذا عايز. اوكي شكرا، انت البست. باي. باي، بشوفك باليوم التاني. ايه بكره بشوفك بالشغل، انا كمان بشتغل هونيك. اوكي. اوكي باي جايز. اذا حبيتوا الفيديو اشتركوا بالقناة واعملوا لايك للفيديو. الله يخليكم بليز. باي. باي. love you. Love you too. هي هي.